يقول السائل: إذا كان الدخان ليس بطعام ولا شراب ولا يقوم مقام الطعام والشراب، فهل هو من المفطرات؟ وهل المعتبر هنا المدخل الأنف أو الفم أو المعتوى أو المعتبر الوصول إلى الجوف؟ تصوروا هذا السؤال. هذا الأخ يريد منا أن نبيح له شرب الدخان في رمضان، ونحن نقول له إن شرب الدخان حرام عليك في رمضان وفي غير رمضان وفي الليل وفي النهار، فاتق الله في نفسك وأقلع عن هذا الدخان واحفظ صحتك وأسنانك ومالك وأولادك ونشاطك مع أهلك حتى ينعم الله عليك بالصحة والعافية. وأما قوله إنه ليس بشراب فإني أسأله: هل يقال فلان يشرب الدخان ولا لا؟ يقال يشرب الدخان، وشرب كل شيء بحسبه، فهذا شراب بلا شك، لكنه شراب ضار محرم. ونصيحتي له ولأمثاله أن يتقي الله في نفسه وفي ماله وفي ولده وفي أهله، لأن كل هذه الأشياء يلحقها ضار من تعاطي هذا الدخان. وأسأل الله سبحانه وتعالى له ولإخواننا المسلمين العصمة مما يغضب الله.